اسمه تيئيس. وليش ما بتسميه تنوير؟ خلصنا بقى تيئيس تنوير، برا جوا فوق تحت، راح تضيعوني عن جديد انت وياها. لكن لا، ما راح اضيع، ما راح اضيع. تعالى، ما عرفت ليش وطن كبير وبتشدنا الغربة، امه وتاريخ، وعم ندور على هوية. منغني للوحدة وبعدنا مشتتين، بترول وفي بردانين، عمارات وفي مشردين، خير كتير وفي جوعانين، ولك عنا نص أسلحة العالم وما عم ننتصر على دودة القطن. لأنه دود الخل منه وفيه، لأنه الاستعمار هيك بده، وحيضل يعمل مثل الاستعمار مثل ما بريد، طالما صار إله دناب تنهش الأمة من جوا وتخربها. يا أسمع، المعركة مع أعداء الداخل، شاكر ومرعي ومتولي وغيرهم، هدول فيران السفينة، هدول بدهم يخلوا الوطن يصير رغيف خبز يركض ونحن نركض وراه وما نلحق، حتى مع كل لقمة نبلع قطعة من أحلامنا، ويبنوا ويعمروا من قهرنا قصور. خلي ياخدوا شي معهم مثل ما قال المرحوم، يلا يعبوا بيا الأكفان وينزلوا تحت التراب يشاركوا الدود. ولا ولا أنت لما متت شو أخذت معك؟ الله وكيلك عريان عريان، حيعرك يا نونو. ألو ألو، لأنه الاستعمار، الاستعمار ما عاد عسكر ودبابات، لأنه دبابات وعسكر الاستعمار ما بقى يخوفوا. وإذا أطفال الأرض المحتلة يلي عم يستشهدوا إنن عم يقاوموا الدبابة بحجر، وأطفال الجنوب اللي عم يفجروا حالهم وكتب المدرسة ما زالت على ظهرهم، ما فجروا شي فينا، بيكونوا انتحروا مستشفى. يلا ضلوا انت وياه اختلفوا وضيعوا وضوعونا معكم، وافتحوا اذاعاتكم على الاخره من المحيط للخليج واشتموا بعض، والاحزاب تذبح بعض بكل شوارع الوطن. كلكم معكم حق، كلكم عندكم وجهه نظر، كلكم عندكم ايديولوجيه، كلكم على حق. ما عدا الوطن هو اللي غلطان، عال الوطن غلطان، انا معه، لانه فقير معتر مثلي، بردان أنا تيابه، سخنان أنا رقبته، ختيار أنا عكاسته، حفيان حفيان لك أنا صرمايته، لأنه سيدي وتاج راسي وتراب أمي فيك. شوف، طالما بس أسمع، طالما يا ابني لسه في كاتب بهالوطن بجوع مشان أفكاره، وفي حدا بيقول لا بهالمرحلة ولو لمرته، ما راح ييأس يا زهرة. بدي اربط احلام ملايين الشهداء بحبل من شقاق النعمة. ملايين الشهداء بتكفروا فيهم؟ مش حرام عليكم؟ بدي اربط احلامهم بحبل من شقاق النعمة، واعمل منها اشرعة وصواري للسفينة اللي عم تغرق، لانه اذا غرقت السفينة حنغرق كلنا سوا. حديروا بالكم، والله ما حدا رح ينفذ ابدا. اوعوا تفتكروا في قريب وبعيد، كلنا بنظر برا نور وجمال وخيار.